السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بك يا سيدنا رئيس البلدية في قسم السنة الخامسة. شكون هذا رئيس البلدية؟ اسم ولا لقب؟ كمال حشوم. يا ربي. لا بابا اتفقوا عليا. لاباس؟ ان شاء الله معلم قايس في المدرسة ولا؟ ان شاء الله. مطعم تاكلوا اكله ساخنة ولا باردة؟ باردة. سنة هذا السنة الخامسة. ها؟ السنة الخامسة. السنة الخامسة. ان شاء الله في القريب تعودوا تاكلوا وجبة ساخنة ان شاء الله. او جابوا لكم وجبة ساخنة باش يكون. جابوا وجبة ساخنة. يعني راح تبداو المطعم، راح تبداو بالوجبه الساخنة ان شاء الله. ان شاء الله. تصوروا معاه. كاين وجبة تاعي. رئيس صح، رئيس بلدية او جاي يزوركم ويشوفكم تركيبات تقراو. السنة الثالثة. شكون كل بلاصتي بوزيد؟ أنا جرات. وانت؟ شو استاذ لاباس؟ لاباس. ماشي مدير. ها؟ قاعد قدامي بدل. ها؟ ها؟ ناشطو كان يجيني انا احسن من احسن كان يجيني على مستوى الولاية. هذا الخدمة جدنا. ها احسن مديرين وكان راه كان في المدرسة تاع والشرب عبد الرحمن. ثم الاولية ما تحسوا على تاع الشيخ. يا ربي يوفقكم. وش هي الوظيفة تاعك؟ وش هي المطار نغير ولا نتغير؟ ديروا البيضاء نتاعو. اديه. تاع المدير ديروا لنا. هما ديروا المدير تاعو جديد. المدير ديروا المدير تاعو جديد. وش هو النقائص تاع المدرسة تاعكم؟ واش عندكم نقائص في المدرسة؟ السكرتير شنو النقائص؟ شوف رشيد، هذا رشيد شو direct بجبس. هيا نديروا صوره مع بعض، كيف نديروا صوره؟ لا نديروا الاحسن المعدل، نديروا لهم هدايا من البلدية ان شاء الله باش تقراو على رواحكم، باش يقراو على رواحكم. سمعت؟ هذا هو التحفيز الكبير، يقرا يدي جايزة. شوفوا مثلا شوفوا احسن معدل، مش غير المدرسة هذه، جميع المدارس تاع البلدية، شوفوا نديروا لها الاحسن كما اللي يديرها مديرية التربية ونفعلوها حنا كبلديه تخش على المدارس تاع البلدية. ان شاء الله بارك الله فيك. عودوا حدنا تاعنا ماهيش تاع سمعتوا، هادو كلشي تاعنا حنا. شكون انا؟ هذا رئيس بلدية، رئيس بلدية جاي يزوركم ويشوفكم. واش تقولوا له؟ اهلا وسهلا. زيدوا عيطوا مليح. أهلا وسهلا. من انا؟ وين سليم؟ شكون هذا؟ رئيس البلدية. رئيس البلدية. كيف يسموه؟ كمال كمال الشيوخ معروف. وش تقولوا له؟ وش تقولوا له؟ نعرفوه. وش تقولوا له؟ كمال. قولوا اهلا وسهلا بك يا سيدي. قالوا صباح. اهلا وسهلا بك يا سيدي رئيس البلدية. سنة خمسة. استاذ لاباس؟ السلام عليكم. مرحبا بكم. شكون انا؟ شكون راسي بوسي؟ ايمن. ها؟ شكون هذا؟ سيد رئيس. تفضل شكون؟ السيد رئيس البلدية. السيد رئيس بلدية خشرة. جلوس. هاي شكون انا؟ صح. جلوس. ها؟ مش سيمفونية. رائد لا. إعاقة حركية. إعاقة حركية. إيه. رائد اهدر. أهدر رائد. أو رئيس. ايش بلديه يعني؟ في البداية الرسمية وجبت السيارة الرسمية ما جاش كذا. وين تسكن؟ حي بوزيد؟ ها؟ مش يعني؟ تخرج المعدل ونجيبوا الهدية. ها؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكون انا؟ ها؟ كمال الشرطي رئيس البلدية. رئيس البلدية. سنة الرابعة. وانت؟ مراد. مراد؟ ها؟ مداسي؟ مهداوي. ديري جبالية من زيرة. ها؟ لاباس؟ الأستاذة تاعك مليحة شوية؟ ها؟ ها؟ ورحمة الله وتعالى وبركاته. من أنا؟ كمال وش هي الصفة تاعي؟ رئيس؟ البلدية. رئيس؟ البلدية. وان شاء الله ان شاء الله يكون محتوى مش بعيدة. انا اللي زرتكم باش نخدم كي تلحقوا 18 سنة انتوما كي تكبروا تعودوا تنتخبوا عليا تسمى مازال نزيد انا شوية. سمعت كي تلحقوا 18 يعود عندكم حق. هذا رئيس بلديه وش هو اللي يجيب هو المواطن. كي تكون عندك الصفة تاع ناخب تنتخبوا على رئيس البلدية. تسمى نستناكم تلحقوا 18 سنة اذا حيانا ربي وحياكم ربي وتنتخبوا عليا. من بعد ما يجيكم واحد يقول لكم فوتيو عليا كي تكبروا قالوا كاين كلمة على السوق. رئيس بلديه. شو سنة هذا أستاذ؟ سنة رابعه. رابعه. Je te dis bonjour, je me dis bonjour, on se dit tous les jours, bonjour et bonne journée. Je te dis au revoir, tu me dis au revoir, on se dit au revoir et à bientôt. سلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قسمنا. شكرا. من أنا؟ أنت رئيس بلدية خنشلة. اسم اللقب تاعي. كمال الشوق. مش ما تعبش الحملة. أحبك كثيرا.